القرآن يتبارك يتقدس مصحفنا كقرآن بركة يقرآن بركة تقطروا آلكم الدنيا من آخرة بركة بعتك علي يكاتتنا من بركته كقرآن بركة عنده رفع لصاحبه لقرآن بالبيت لا نببوا لا سربت لا حفظوا دانيا لا درجوا مدهن لا درجوا منقد لا درجوا سوي كفتانوا بدنيا لايم بآخرة لايم الله جل وعلا من الال فاستمسك بالذي أوحي إليك أنت نبي هوي وده أنت بتوردوا كتاب وحي أطبق ياز إنك على صراط مستقيم أنت كانوا من قد لاينه وإنه إيه قرآن لذكر لك لشرف لك لا أنت كبرهنا زنهنا كفتهنا ولقومك لهزبوتشه جمر كسربت كامنوبت كتماروت كيازوت وسوف تسألون نجيس لذي قرآن تتيك على الله جل وعلا القرآن حجة لك أو عليك قرآن لا أنت يقومال ويبانت لا يقومال سلزي قرآن كقرآن بركة عنده نعم رفعة لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون برقت ودن أنت كتاب أوردنا القرآن كتابا فيه ذكركم إن أنت كبر ياللبث إن أنت زن ياللبث كيازاتشوت أفلا تعقلون لمن دنو زناتشون ما تاقوت لمن دنو هين كتابا متركوت إلى الله جل وعلا قرآن جاء في الصحيح بحديث متوال رسول صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما الله بذكران بذي كتاب يتوسنوا سووچن كف ያረጋቸዋል የሚሰሩበት ቁርአን የሚተከበሩትን የሚያነቡትን የሚያከብሩትን የሚሰሩበትን ويضع به الآخرين ሌላውን ደግሞ ዝቅ ያረጋል ከቁርአን የራቀን ያኮረፈን ሰው ዝቅ ያረጋል الله جل وعلا نعم ቁርአን በዱንያ ላይ ራሱ ከፍታ ነው በአኺራም ዝና ነው يقال لصاحب القرآن ይባላል ለቁርአን ባለቤት ለሐፈዘው ለተማረው ለሚያስተምረው اقرأ وارتقي أنبب وطع ورتل أسمر أنبب كما كنت ترتله في الدنيا كما ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها ينت درجة يمجرش عن كسره يكرهت بقرآن عن كسر لكن وجن الدرجة أبسو بتجويد أسمره ترتيل متركون الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة النزا قرآن أسمروا مكروا سوج كالنزا دقاق ملائكة كانوا يهونت والذي يقرأه ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران قرآن دمو دنا جماري هنا نعم يسبب مكراسة ولت أجران له عندنا أجر القراءة ولتنا أجر الاجتهاد نعم أسمروا مقرات اللبت ممار اللبت نعم ومن بركة القرآن ليلن يو كقرآن بركة أنه تجارة رابحة مع رب العالمين قرآن مقرات كالله قاه نقد عندما نقدنا الله جل وعلا شرنا كالسقاه منقد الله جل وعلا ترفع ما يرقال إن الذين يتلون كتاب الله إن زي الله كتاب قرآن يميانبه ليل نهار ما تمكنم وأقاموا الصلاة صلاة قد تارقوا يسجدوا وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية جوشاتشون ودكني ودقرة بيفهم بدبكم صدقة زكاة ميساتو سووش يرجون تجارة لن تبور يميكجلوت الله زند كسارة يللبت نقدنا الله جل وعلا أموالتو يسطاچوال فضلهم تأمروا الله جل وعلا يسطاچوال نعم رسول عليه الصلاة والسلام بمي قبان قوانقوه كالله قام منقد انديت هنا جاء في صحيح مسلم عن عقبة ابن عامر رضي الله عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في صفة عقبة ابن عامر مبال صحابة كمهاجرنا مسجد رسول عليه الصلاة والسلام مسجد برندا يميادرسونه كده هوچنا ምንም የላቸውም አንድ ቀን ወደ ሱፋ ወደ በረንዳው መጣና የአላህ ነብይ ምን አልዋቸው ለነዚያ ደሆች
أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان أو إلى العقيقة كنانت ما أنه بطواتو يمهدو مالدو بطحان عقيقة من بالو تلالك قباوات شارلو مدينة كبت ميقوم بت قبيا جمال قبيانو قبا بطواتو يدو فيأتي بناقتين كوماوين في غير إثم ولا قطعة رحم هلت مكت تلالك جمل ጮማ የሆኑ ትላልቅ ሁለት ሙክቶችን ግመል ማን ነው ይዘው የሚመጣው በነፃ ማለት ነው ወንጀል ሳይሰራ አጭበርብሮ ሰርቆ ሳይሆን ዝምድናም ቆርጦ ሳይሆን ሐላል እንግዲህ እነዛ ደሆች ናቸው ሱሐቦች فقلنا يا رسول الله نحب ذلك ما ነው የማይወደው በነፃ ለምሳሌ እዚህ አሮጌ ገበያ ሁለት ትላልቅ جمل أنفس أموال العرب كعربوج جنزب تلق ود ميبالونه إنه دالنا له رسول عليه الصلاة والسلام لباتشون ككفتوا بهالا أفلا يغدو أحدكم تهدى لمن دنو أنداجو ما يمالدو إلى المسجد ولا مسجد ولا الله بيت فيعلم أو يقرأ هلت لمار ويلقرأ آياتين من كتاب الله عز وجل كالله كتاب كقرآن لقرأ هلت تنكس خير له من ناقتين هلت تنكس بالجممار هلت تنكس محفظ هلت تنكس ممارنا مقراث وهي مقراث وهي منبب يتشالن كولت جمل وثلاث خير له من ثلاث صوص تنكس مقراث كصوص جمل وأربع خير له من 40 أراد جمل أراد تنكس مقراث أراد تنكس ممار كأراد جمل يتشالن قال ومن أعدادهن من الإبل يفلق جمل قطر ببزام إيه بلطال ما عندكم ينفد وما عند الله باق سبحان الله هستي لمثالي أيدلم هلت جمل هلت متوبري ستال ببال مسجد لاي ما نو ميكرو كنيوست فتنة من قرأ حرفا من كتاب الله ابن مسعود رضي الله تعالى عنه من الآن من قرأ حرفا من كتاب الله كالله كتاب كقرآن عند حرف كراسه عند في ذلك الراسه فله به حسنة عند حسنة اسم الجبال الله يسأل الله تعالى والحسنة بأشر أمثالها حسنة بأسر تباستو يستان من جاء بالحسنة فله أشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ألف لام ميم عند حرف ألف مالي ابن مسعود ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف ثلاث أجر ابن كثير رحمه الله ذكر في تفسيره عدد حروف القرآن يا قرآن باتك على حرفوش في دلاتوش كسوس متوشي بلا إنه هنا ابن كثير رحمه الله تقصال سلازي عند ختم عندي قرآن يا ختم سو وده 3 مليون حسنة يا جنيان بالله عليكم 3 مليون حسنة حقيقة توت بدنيا لمثالي 3 مليون يستاهل عندي قرآن ختم ببال ما بالله عليكم وده هلا ملو الله أكبر جينا بزنيو تشاتين بل تؤثرون الحياة دنيا سبحان الله قرآن ما اختم لبنا أبو سور رمضان لا دقاق من ابن قدامة رحمه الله عنده سو كرمضان وج كأرباكن مبلت اللبتن قرآن ما اختم لبتنا وسورة سو يدكا موچنا شغل يلباتو سوچنا سلازي بركة كفلقن علينا بالقرآن قرآن بركانه حتى أمره الله بركة مطال إمام القرطبي رحمه الله قرآن يكراسه أبسو يحفظه الله جل وعلا أمره لتبقى لتال كارج جنبه هذا من قرأ القرآن متع بعقله وإن بلغ 100 سنة متى أمتنكوا شماق اللي بيهون أمره طينيني هنا شيخ الإسلام رحمه الله من الآن ما رأيت شيئا يغذي العقل والروح على يوماله مجبه نوم يعقل لا أمرنا لا روح ويحفظ الجسم صونة متأبك ويضمن السعادة دستان ميرقاقت أكثر من إدامة النظر إلى في كتاب الله عز وجل قرآن كما يتبلت صونة متأبك أمرنا متأبك إدلنيان دستان ميابونا صف على يوماله سلسي قرآن مقرات كرامة من الله عز وجل للإنس لسولج
ትልቅ ያከበረበት ነው hatta መላእክት እኮ አይቀሩም ነው የሚባለው መላእክቶች ይሰማሉ አይቀሩም ሱብሃንአላህ ቁርአን እኮ የተባረከ القرآن كتاب مبارك ከብዙ አንፃር ነው የቁርአን በረከት አንደኛ كلام الله جل وعلا يا الله ንግግር ነው በረከት አለው بسم الله ብላችሁ ብሉ بسم الله اغزو ለምንድን ነው የአላህ ስም تبارك الذي بيده الملك ስሙ ሲወሳ በረካ የሚገኝ አምላክ የአላህ ንግግር ነው በረካ አለው ولانه منزل من عند الله الله ዘንድ ነው የወረደው الله ነው ያወረደው የወረደበትም ወር شهر مبارك يتبارك ور ላይ ነው وهو رمضان شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هي ور يا رمضان ور قرآن የተወረደበት ወር ነው ከረመዳን ደግሞ ለየት ባለ መልኩ في ليلة مباركة بتباركت بتقدس ليلة ليلة القدر لين وردوا حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر إلى الله جل وعلا قرآن بولة منقرن وردوا عندنا كلوح المحفوظ ود بيت العزة في السماء الدنيا ودكتبته سماي بيت العزة من بالا ود الزورده كذا مو ثم من السماء الدنيا إلى النبي صلى الله عليه وسلم كسماء دمو ود نبياتين بتلاقي بحاسوس تامت سوست ورده مارنا وهكذا نعم بركة اللبت بوتا بلاج بوتا لين وردوا مكة مدينة يزوت يوردهم روح الأمين بلاج ملائكة أفضل الملائكة سيد الملائكة جبرائيل ونزل على أفضل ولد آدم كسول جوج كله ألك بهونو نبي محمد لاين وردوا نعم ببلاج قوانقوا باللغة العربية وإنه لتنزيل رب العالمين إيه قرآن يتوردوا كلمات جيتانك الله نزل به الروح الأمين إذا توردوا روح الأمين جبرائيل لو يتمنى أمين تامين على قلبك أطهر القلوب على وجه الأرض نزول البلاي على قلبك على قلب محمد لتكون من المنذرين كاستنكاك يوشندتون بلسان عربي مبين فالقرآن كله بركة قرآن باتك عليه بركتنا سيورد بركتنا مانببهم تدبر مارقهم مسرات بركة متى حتى في البيت قرآن يمن كراكو هنا بيتاك الله بركة متى أبا هريرة رضي الله تعالى عنه من الله إن البيت لا يتسع على أهله بيتكو بيت سبوتو لا يسفال وتحضره الملائكة وتحجره الشياطين ملائكة من سبال شيطان شاشل كذابت ويكثر خيره يزابت بركة خير بزال إن يقرأ فيه القرآن قرآن مكربت كهنا وإن البيت بتقراني وإن البيت لا يضيق على أهله تبال سفين برو بيت وتحجره الملائكة ملائكة كذابت شاشل وتحضره الشياطين شيطان ما السباسة يا بيت ويقل خيره ألا يقرأ فيه القرآن القرآن ما يقربت بيت شيطان سبسب خير يانس تشكا علبت بيتنا لزان رسول صلى الله عليه وسلم لا تجعلوا بيوتكم مقابر بيتاتون مقبرات تدرجوت بيتاتون مقبرات تدرجوت ነው ስትሞቱ ሙስሊሞች መቃብር ሄዳችሁ ተቀበሩ እንጂ ቤት ላይ መቀበር አይቻልም አንቢዎች ብቻ ናቸው በሞቱበት የሚቀበሩት ሁለተኛው ትርጉም لا تجعلوا بيوتكم مقابر ቤታችሁን እንደ መቅበራ እንደ መቃብር ከዒባዳ የተነፈገ የተኮረፈ እንዳታረጉት መቅበራ ላይ ምንም አይነት ዒባዳ አይደረግም ولا سورة ياسين ولا فاتحة يقرأ قرآن يقرأ مقبر لا ولا صلاة يسجدهم ولا إرد أي تردم قبر لا دعاء لم يدرجوا سأل الله لا. نعم استغفروا لأخيكم وصلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل رسول عليه الصلاة والسلام عند صحابة قبره لو عندما استغفار أدرجون يالس لا تجعلوا بيوتكم مقابر فإن الشيطان يفر من البيت الذي تقرأ فيه القرآن
ቁርአን የሚቀራበት ቤት ላይ ሸይጣን ይሸሻል نعم ሌላኛው ከቁርአን በረከት نعم ትልቁ በረከት يأتي يوم القيامة شافعا ومشفعا سبحان الله ሽማግሌ ሆነ ይመጣል شفاعة አድራጊ ሆነ ይመጣል የተቀበል قبول የሆነ شفاعة ያደርጋል سبحان الله እነዛ ለሚያነቡ ሰዎች ለሰሩበት ሰዎች ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም እንደተናገሩት اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه ለሰዎቹ ሽማግሌ ሆኖ ይመጣል سبحان الله ተከራካሪ እንዴት ነው ሸፋዓ የሚያደርገው ቁርአን ቂያማ ቀን يدافع ለሰውየው ይከራከራል እኔ ቀርቶኛል ሰርቶብኛል نعم يا رب جنة اسقبوا يا رب كجهنم طبقوا ይላል በአላህ ፍቃድ ቁርአን ይመሰክራል ለሰውየው መዳን የአላህ መግፊራ የማግኘት ምክንያት ሊሆን ይችላል ማለት ነው نعم لا يتبع ملكو اقرأوا الزهراوين البقرة وآل عمران فإنهما يأتيان يوم القيامة كأنهما غيايتان أو غمامتان يحاجان عن صاحبهما عند دامنا عند تلالك طلعوا يمتالو عند وفوج كنفاتهم زرقتوا يمتالو لسويو يكراكروا لتال شفاعة يقوموا لتال بإذن الله عز وجل ይሄ እንግዲህ ለቀራው ሰው ላስተነተነው ለሰራበት ሰው ነው نعم اما قرآن ያኮረፈ ቁርአን ما ከቁርአን የራቀ ሰው የማይሰራበት ሰው ለሱ መረጃ ነው የሚሆነው القرآن حجة لك أو عليك ስለዚህ ቁርአን ማቅራት አለብን علينا بالقرآن ቁርአን መማሩ ላይ ማስተማሩ ላይ ልጆቻችን نعم ቁርአን በረካ የሞላበት ኪታብ ነው አላህ ጀለ ወዐላ ከቁርአን በረከት ከሚቋደሱ ሰዎች ያደርገን ወሩም ወር የረመዳን ወር ነው የቁርአን ወር ነው الله جل وعلا سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك